مساء الخير على حضراتكم متابعينا الكرام في كل مكان. متابعي كايرو لايف قناة القاهرة 24 معاكم في لايف جديد من داخل محافظة الدقهلية، وبنتابع مع حضراتكم الواقعة اللي شهدها وتوفى فيها ابن قرية ميت طريف التابعة لمركز دكرنس في محافظة الدقهلية. النهاردة فوجئ الجميع بوجود طالب بيدعى عمر، طالب في كلية الطب، ان هو موجود داخل المدينة الجامعية ومشنوق داخل غرفته. طبعا الكل كانت في حالة فزع كبيرة جدا. بداية الواقعة لما أسرة عمر حاولت تتواصل معاه كتير جدا وحاولت تتكلم معاه كتير جدا، ولكن للأسف بدون أي جدوى، وعمر ما كانش بيرد عليهم. فقررت الأسرة إن هي تطلب المسؤولين عن المدينة الجامعية، وبالفعل طلبوه وكلموا المسؤول عن المدينة الجامعية، وراح لأوضة عمر ليكتشف إن هو مشنوق داخل غرفته بالمدينة الجامعية. وطبعا حالة من الحزن الشديدة جدا بتسيطر على أهالي قرية ميت طريف التابعة لمركز دكرنس في محافظة الدقهلية بعد وفاة الطالب عمر. يعني عمر كان محبوب ومعروف جدا ما بين أهالي بلدته، وكان نفسهم، يعني أحد الأهالي بتقول أنا كان نفسي ابني يطلع زي عمر في أخلاقه وسلوكه، وكان نفسي يطلع في شطارته، ولكن للأسف الشديد عمر النهاردة لقوه مشنوق داخل المدينة الجامعية. وطبعا تم إبلاغ الأجهزة الأمنية في المنطقة التابعة ليها المدينة الجامعية، وتم اتخاذ كافة الإجراءات القانونية في الواقعة. وزي ما حضراتكم بتتابعوا معانا الآن، احنا هنا متواجدين داخل قرية ميت طريف التابعة لمركز دكرنس في محافظة الدقهلية. وطبعا حالة من الحزن الشديدة جدا بتسيطر على أهالي القرية بعد وفاة أحد أبنائها عمر طلبة، يعني نتيجة إنهاء حياته داخل المدينة الجامعية. والجميع بينتظر وصول الجثمان ودفنه بمقابر الأسرة هنا بمسقط رأسه بقرية ميت طريف. ربنا يا رب يرحمه ويصبر أسرته. طبعا وقعة حزينة ومؤلمة جدا. الأسرة جالها حالة من الصدمة بعد يعني معرفتها بالخبر. الأسرة، الأم والأب والخال والعم والكل كان في حالة صدمة شديدة جدا بعد نبأ وفاته. وتحولت صفحات ميت طريف كلها إلى سرداق عزاء كبير بكل بيقدم فيه واجب العزاء للطالب عمر اللي توفى اليوم. طبعا وشفنا كلام مدرسته عنه قد ايه ان هو كان محبوب ومحترم ما بين اهالي بلده ومدرسته ومدرسينه. طبعا الكل في حالة من الصدمة الشديدة بعد نبأ وفاته، وكلنا بندعي له بالرحمة وبالمغفرة. طبعا وقعة حزينة جدا ومؤلمة جدا بتشهدها توفى فيها أحد أبناء قرية ميت طريف. ربنا يصبر أهله وأسرته يا رب العالمين، لأن طبعا الأسرة كلها في حالة من الصدمة. الأسرة كانت بتحاول إن هي تتواصل مع عمر، ولكن للأسف الشديد لما ما قدروش يتواصلوا معاه تواصلوا مع المدير المسؤول عن المدينة الجامعية، واتفاجئوا كلهم إنه عمر يعني أنهى حياته شنقا داخل غرفته بالمدينة الجامعية، وده بسبب مروره بحالة نفسية سيئة. كان بيحكي لأصحابه عنها إن هو مكتئب وحزين، ولكن الكل ما كانش متوقع إن عمر يعمل في نفسه كده. بندعي له كلنا بالرحمة والصبر لأهله وأسرته، لأنهم في حالة صعبة جدا. يعني ربنا يا رب يصبرهم. وهنا كل أهالي القرية حزينة على عمر، والجميع في انتظار الجثمان لدفنه بمقابر الأسرة، وكلنا بندعي له بالرحمة وبالمغفرة. طبعا هنتابع مع حضراتكم وبنشكر حضراتكم شكرا جزيلا متابعينا الكرام في كل مكان. متابعي كايرو لايف قناة القاهرة 24.